وكل ربنا واستعين بيه كل يوم الصبح بهذا الدعاء: اللهم إني توكلت عليك وبك استعنت، اللهم لا مانع من الشر إلا أنت، ولا جالب للخير إلا أنت، اللهم لا تكلني إلى نفسي فإني عاجز عن التدبير، ولا تملك أمري لأحد من خلقك فإنا لا نثق إلا في رحمتك. وكلتك يا وكيل، وكلتك يا وكيل، وكلتك يا وكيل، يا من لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. حسبنا الله لا إله إلا هو، عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو، عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو، عليه توكلنا، عليه توكلنا، عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم.